اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، والموت راحة لي من كل شر. اللهم هبني بيتا آمنا لا يتسرب سره، ولا ينفد خيره، ولا يختفي بريقه، ولا يقطع طريقه، ولا يتسلله جفاء، ولا يثقله بلاء. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح